سلام البنات، مرحبا بكم في قناتي صحارى بيوتي. في الفيديو ديال اليوم جيت نوريكم واحد ال site اللي طلبوا مني باش ندير معاهم شراكة. ال site هو دانيال ويلينغتون، غتلقى هو ال symbole ديالهم فيه. كيبيعوا الماكن ديال الرجال والعيالات وحتى السميطات ديالهم الا بغيتي تبدليهم. غادي نحط لكم lien تحت في la barre d'infos. وبالنسبة للبنات اللي عجبهم ال site وعجبهم عجبتهم la collection ديالهم، يقدروا يستافدوا من واحد la réduction ديال 15%. ال code promo اللي غتدخلوه هو صحارى بيوتي ملصقه. غادي نحط لكم كلشي في la barre d'infos. في هاد ال site حاطين عندهم اربعة ديال les collections. كاينه collection classique، كل وحده والامتيازات ديالها على حساب الذوق ديال كل واحد. هذه كلاسيك 36 متر كيف ما قلت لكم. غادي تهبطوا لتحت شوية تحت هاد la bande غادي تلقاو ال collection. ولا بغيتو تدخلوا تشوفوا les autres montres غتلقاوهم هنايا في هاد، غتلقاو مازال 11 شكل. هذه كلاسيك، وهاد كلاسيك البنات نوريكم الا شفتو مزيان فيها بحال هكا الشريطات هكا. انا جاني هاد الشكل داير بحال ديال الرجال، ما عجبنيش بزاف، ولكن كل واحد وذوقو. des autres youtubeuses عجبهم بزاف. الناس خداو هاد ال style هذا، هو كبير شي شويه، عندهم ديك الدورة ديال ال diamètre ديالها، الدورة هادي عندها كبيرة شي شوية. كاينه عاوتاني dapper اللي هي هادي 34 ملم. هادي عاوتاني في هذاك الارقام الرومانية ولا شي يقول لهم واحد جوج هكا، ماشي داك الشريطات بحال كلاسيك، هادي فيها الارقام الرومانية. تدخلوا ال site وبالكم مزيان. فيها عندهم ستة ديال les styles. كاينه هاد classy وهي اللي خديت منها انايا، تنرجع ليها من بعد. classy 26 ملم. دابا السميطات كتبدل السميطه وحتى الشكل ديال الارقام وهذا. هذه لا، هذه فيها حجيرات، انا اختاريتها، هي اللي اختاريت، عجباتني حيت فيها حجيرات. تنوريها لكم مزيان حيت فيها حجيرات ورقيقه. انا عز عليا السميطات يكونوا رقاق. وكاينه classy اخرى ولكن هاد المرة 34 ملم، يمكن انا قلت 34، ما عرفتش انا بالضبط، لان العبار المكانات هو هذا بالمليمتر. انا ما عرفتش واش ديال السمطه ولا ما، حتى تقولوا لي البنات باش نستافد، حيت ما عنديش خبره في هادشي ديال الماكن. المهم هادو هما اللي اخترت، نوريكم اللي اختاريت بالضبط. صافي، هادو هما les quatre styles اللي عندهم. كان عندهم كلاسيك، كان عندهم سميت هذيك عندهم كلاسيك، عندهم dapper و classy اللي ب 26 ملم و classy 34 ملم. نوريكم، ندخلوا دابا نشوفوا هذيك اللي خديت انا، نوريها لكم في ال site عاد نوريها لكم في الحقيقه. غندخلوا هذا كيف ما قلت لكم دابا classy. الا بغيتو تشوفوا مازال كديري هاد show all. هما هادو سميطات قهويين كحلين هكا بال rose والزرق، كتختاري اللي بغيتي. وهذه كتبدل وكتختاري حتى اللون ديال هاد سميتها واش بغيتيها doré ولا بغيتيها فضية. نوريكم انا اللي خديت، هي هذه classy York، classy York اللي هي هذه. ندخلوا ليها باش تبان لكم مزيان. كنكليكيو غير على المكان اللي بغينا، هي هذه classy York. نتمنى تكون باينة مزيان. انا عجبتني هذه حيت فيها غير حجيرات مبنتين حجيرات ماشي هذه ديال البنات، ما تشكيش فيها واش ديال الدراري ولا شي حاجة. هي هذه عندها واحد السميطه الشكل ديالها واعر، اللي غيبان لكم من هنا كيفاش داير الجلد. هي هذه هنا تتبان شوية السمطه، ها هي الدورة ديالها كيفاش دايرة. هنايا من اللور تلقى ديك ال symbole ديالهم هو هذا. شي هما الحجيرات اللي قلت لكم، وهذه السميطه ديالها. هذه هي la montre اللي خديت انايا. لتحت كتلقاي ها هو الثمن 149 دولار. الا بغيتي تشري راه كديري هاد buy now، كتكليكي عليها. انا اختاريت عندك يا rose gold يا silver، انا خديت rose gold. يعني كتختاري داكشي اللي بغيتي، كتبركي على هادي يا على هادي. نتمنى يكون باين لكم مزيان ال PC. وهادو les détails ديال la montre اللي بغيتو. size كيف ما قلت لكم، العبار size 26 ملم. انا قلت يمكن، الله اعلم، القياس ديال السمطه يمكن. المهم ما عرفتش، المهم حتى كاين size بغيتو couleur. المهم les détails ديالها كاملين، وتيقول لك واش تبدل هنايا، واش تقدري تبدلي السمطه هنا، yes تقدري تبدليها. water resistance دايرين هنايا، زعما واخا شتا واخا كلشي ما تتاثرش. ودايرين يمكن هنا حتى العمق ديال، يمكن العمق اللي قدرت تهبطي به، تهبطي فيه في البحر، زعما الا كنتي دايرها ولا شي حاجه. انا ما نقيسهاش بالماء، شتا ما نعرف، ممكن. صافي، دايرين mouvement Japanese quartz movement ب l'anglais، Japanese quartz movement. صافي، هادو هما. هادي la montre اللي خديت انايا. نهبطو شوفوا كيفاش دايرة البنات هنايا ال site. السمطه ديالها هي هادي، ولا بغيتي شي سمطه اخرى انا تقترحوا عليك سميطات اخرين. بالنسبة للسميطات البنات، كتمشيو لهادي watch band. كتختاري السمطه على حساب سميتهم، على حساب الموديل، واش classy ولا كلاسيك ولا dapper. انا كنت خديت classy، غندير select، واش rose gold، silver ولا 34 ملم ولا 26 ملم. انا كنت خديت 26 ملم، باش نمشيو 26 ملم. هنايا السميطات اللي كاينين ديال classy، ها هي اللي خديت انايا، classy York، هي اللي عندي déjà في classy York، هي اللي عندي déjà في المكانة اللي اختاريت. واختاريت انا اللون الكحل، اختاريت هادي watch band classy chevelette، وكلهم دايرين 55 دولار، يعني تقريبا نماجيرو حنا بالاورو 550 درهم. ما عرفتش انا شحال واصل الدولار دابا. المهم كتشدي كتقلبي على الدولار شحال واصل وكتضربيه في الثمن هذا وتعطيك الدرهم. ندوزو البنات دابا نشوفوا المكانة اللي وصلتني، هي هذه، وهذه السميطه ديالها. شوفوا l'emballage البنات شحال زوين واعر، هنا مخدوم بالجلد، دايرين ال symbole ديالها دانيال ويلينغتون هنايا. شوفوا كيفاش دايرة البنات. وهذه هي المكانة اللي عليها داير هذا الفيديو. هي هذه، شوفوا السميطه شحال رقيقه. انا هادشي اللي كيحمقني، انا كيعجبوني الناس السميطات رقاق، وكل واحد والذوق ديالو. هذه هي la montre البنات، هادو هما الحجيرات. هذه قلت لكم سميتها classy York. الحجيرات هما هادو مبنتين زوينين وصغيوره، عندهم هاد سميتها صغيوره، هما هاد سميتها. خديت golden rose. السميطه هي البنات، شوف كيفاش دايره، شوف شحال واعره، جلد نيت الحقيقي، ما كاينش اللعب. هادي دايرين هنا la marque من اللور، كيف شفتوا في ال site مطبوع ال symbole ديالهم. هي هادي. هذه هي علاش داير هذا الفيلم كامل. نشوفها في يدي، شوفوا كيفاش داير البنات. هذه دايرينها فاش دخلت داك المرة في سميتو في ال site، زعما les informations ديال هاد المواقع هادوك، زعما صحاب الغولف، تينيس، les sports هكا يلبسوهم، و vraiment واعرين. هادي pratique تلبسيها في اي وقت، واعرة بزاف. عجبتني. عطوني قولوا لي يا بنات الراي ديالكم في هاد la montre اللي خديت. انا جاني هكا حجيرات حسن دوك الشراطي هكا، حيت يبانوا لي بحال ديال الرجال هذوك، وهذوك كبار شوية كيكونوا معمرين ليا، تتكون يد عامرة. هي هادي. ونشوفوا دابا السميطه. السميطه حتى هي نص l'emballage هكا كتجي. نوريكم السميطه الاخرى اللي خديت. هاد خديتها كحلة باش نبدل. هي هادي simple، فيها ال symbole هنايا. كيف قلت لكم البنات تقدروا تستافدوا من ال code promo، ما تنساوش ديال 15%، يعني الثمن ديال la montre غينقصوا لكم 15% من هنا حتى ل 15 غشت. ال code promo خدام من دابا حتى ل 15 غشت، يعني ويسالي ال code promo. استغلوا هاد الفرصة هادي. ندوزو دابا البنات كيفاش وصلتني هاد المكانة. هاد المرة جاتني بطريقة مختلفة، ماشي كيف ما موالفه كتجي في امانه ودوز في الديوانه هنايا، لا هاد المرة جاتني في FedEx. وكيف ما كتعرفوا FedEx ما كايناش هنا في العيون، كاينه في كازا. داكشي اللي خلاني ما فهمت والو، غادية تمشي جاية غادية جاية الامانة، وتنقول يا ربي السلامة ما فيا عاوتاني نمشي ترجع ليا ولا شي حاجة. راك الناس اللي في la page ديالي راه متابعين معايا، والبنت اللي كنهضر معاها اللي متبعة، البنت اللي خدامه مع هاد ال site هذا، مسكينه كل مرة تسولني واش وصلات واش وصلات ساعة، وكتقول لي راه FedEx راه وصلاتهم وما لقاوش كيفاش يتصلوا بيك، وما فهمت والو. ما FedEx ما كايناش هنا، كغادي ندير ناخذها. المشكل الاول اللي كان ان فاش صيفطوا ال site هذا، فاش صيفطوا la montre غلطوا في النمرة ديالي، ما كتبوش، كتبوا نمره ناقصه. داكشي FedEx ما عرفتش كيفاش اتصل بيا. حتى هضرت مع السيدة قلت لها شوفي، تاكدي من معلوماتك ماشي حاجة ناقصه. ساعة لقاو بان راه نمره التليفون اللي ناقصه، صافي اتصلوا بيا FedEx. ولكن دازت مده، مشيت شحال مشيت وجيت للامانة، لان كنعرف بان لان السيدة قالت لي راه وصلات كاينه في المغرب. صافي اتصلوا بيا ال site، قلت لهم راه واحد، قالوا لي راه كاينه واحد ال colis ديالك، واش انتي فلانه متاكدوا من هذا. قالوا لي جاتك واحد ال colis FedEx راه كاينه في كازا، في الديوانه ديال كازا. اري الديوانه ديال كازا كاين ندير انا مشينا لكازا والديوانه تما وهذا. قال لي دابا انت كاينه في العيون. قلت ليه في العيون، وانا راه l'adresse العيون اللي حطيت. صافي قال لي ماشي مشكل، ها هو الايميل ديالي غنصيفطو ليك، و صيفطي ليا النمرة، صيفطي ليا la carte مصوره. صافي صيفط la carte هذا. صافي قال لي راه ال dossier ديالك une fois وصل راه غادي traité وغادي نصيفطو لك ال colis ديالك. داكشي نيت. ايوا تعطلات واحد السيمانة، اتصلت بهم انا قلت لهم مدرا فين وصلات، قالوا لي راه مازال ما مشات. صافي دازت يومين هكا وما يعيطوا ليا، يعني ال service ديال FedEx حتى هو خاوار، حتى هو زوين بزاف. قالوا لي راه صافي راه بغا يتاكدوا واش العيون، حيت كاينه يمكن شي عيون شرقية، يمكن كاينه في الشرق، وكان العيون الصحراء. قلت لهم العيون الصحراء. صافي ما يصيفطوا ليا. فين صيفطوا ليا البنات؟ صيفطوا ليا في ال septième، يعني FedEx دايرين مع ال septième، كتمشي تاخديها. يعني البنات اللي في برا، انا ما عرفتش والله ما عرفتش واش الطريقة اللي داروا معايا بالنسبة لصيفط ليهم la carte في ايميل. هادو اللي نصيفط لهم la carte في ايميل، واش بالنسبة لكلشي ولا حيت partenariat déjà هادرين معاهم ال site وداكشي. المهم FedEx service واعر، دغيا كتوصل. صيفطوها ليا، دازت في الديوانه، صيفطوها ليا في 7 ايام خديتها هكا. كانت القصة المختلفة ديال هاد المره، والحمد لله وصلتني وهاني شديتها وصورتها لكم. قولوا لي رايكم البنات كي جاتكم، وشوفوا ال site، شوفوا ال site، دخلوا لي وقولوا لي شنو الشكل عجبكم. كل اذواق، حنا اذواق، كل واحد شنو تعجبو. كاين اللي كيعجبو دوك الارقام الرومانيه، كتعجبو هذه تكون الدورة هذه تكون كبيره، كل واحد ذوقو. انا ال style ديالي في الميكنات رقاق، الدورة هذه تتكون صغيره. وهادشي اللي كاين هاد المره، وتنشكركم بزاف اللي كملتوا معايا la vidéo. والبنات اللي الا كنتي اول مرة كتشوفي الفيديو ديالي، غادي تلقاي لتحت في bouton rouge، غتلقاي s'abonner ولا subscribe ولا اشتراك على حسب اللغة ديال ال PC ديالك. ديروا j'aime الا عجبتكم la vidéo، وراني كنتسنى les commentaires ديالكم. والله البنات بغيت نشوف les commentaires ديالكم، قولوا لي الراي ديالكم وشنو هو ال style اللي كيعجبكم. يلا تهلاو لي فراسكم ونهاركم مبروك. ويمكن هذا الفيديو غيكون في ايام العيد، بغيت نقول لكم عيد مبارك سعيد، الله يدخلوا عليكم باش ما تمنيتو. يلا بسلامه عليكم وتهلاو لي فراسكم.